السلام عليكم. هذه قصة واقعية من ملفات الشرطة المغربية. ضروري نقول أن الكاتب ديالها أصلي هو العميد الممتاز عبد اللطيف بوحموش، أستاذ بالمعهد الملكي للشرطة بالقنيطرة. كتبها باللغة العربية الفصحى وبشكل جميل. سمعت هذه القصة سنة 2012، واللي عجبني فيها هو الذكاء الخارق للشخصية الرئيسية، وتاني حاجة هي ما عمرك تحقر بنادم خصوصا إلا كان مظلوم. شحال ما بقى غادي ياخد حقه بيديه، وواخا حتى واحد ما يعاونو وكل شيء يقلب بوجهه بوحديتو يقدر ينتقم من اللي ظلمو، حيت الحقره خايبه بزاف. وهاد القصه للاسف تقدر توقع لاي بنت، لذلك ما غاديش نسمي البنت بشي سميه باش ما تكونش حساسيه، واسمها غادي يكون هو بنت وزان. انا بنت مدينه وزان، بنت عاديه بزاف. صحاباتي كيقولوا عليا بلي ظريفه وحشوميه وزوينه، واخا انا كيجيني راسي عاديه ماشي شي زين. اجمل الصفات اللي كتعجبني نسمعها هي انتي داخله سوق راسك ومرضيه ودرويشه. العائله ديالي محافظه وما فحالهمش، ناس فقراء على قد الحال، ولكن كنفتخر بهم بزاف حيت كبروني وما عمرهم ما خلاوني نحتاج شي حاجه، خصوصا الوالد ديالي مسكين كيدير جهدو كامل معايا. الحمد لله من صغري وانا كنقرا مزيان، وخديت الباك بالتميز. وملي كنت كنقرا لاحظت واحد الحاجه في مدينه وزان، وهي العدد ديال الصيدليه تقليل بزاف، وبلي الادويه غاليه. داكشي علاش كان الحلم ديالي هو ندرس الصيدله باش نخدم في شي صيدليه ونعاون الناس اللي كنعرفهم محتاجين للدواء. هذا كان غير الحلم ديالي الصغير، اما الحلم ديالي الحقيقي فهو ندير صيدليه صغيره ديالي، وهذوك الادويه الغاليه نهبطها من الربح ديالها للفقراء، وادويه رخيصه نعطيها لهم. داكشي علاش مشيت للرباط ودوزت امتحان باش ندخل لمدرسه الصيدله، وطرت بالفرحه ملي نجحت وبديت القرايه سنه 2000. بعد مده دزت الوقت بالزربه ووصلت 2004. اخر عام ليا في الدراسه ما بقى ليا والو وناخذ الدبلوم، واخا تعذبت بزاف في المعيشه مع المنحه قليله وكنحشم نقول للوالد صيفط ليا الفلوس، ولكن واخا هكاك كان مسكين كيصيفط ليا داكشي اللي كيقدر عليه. المهم في القرايه ما لقيت حتى مشكل نهائيا، وكنت متفوقه طول المده الدراسيه، والاساتذه ديالي كانوا ديما كيقولوا لي انت ذكيه بزاف تبارك الله عليك. حتى تقلبت لي حياتي كامله في نهار واحد. نهار 25 أكتوبر سنة 2004 خرجت من المدرسة في العشية مع طلا كان الظلام طايح، ومشيت في طريق القامرة محطة طرقية بالرباط باش نطبع واحد الكتاب ونرجع للحي الجامعي. وهي توقف عليا واحد الطوموبيل كحلة ما كيبانش شكون اللي فيها لداخل، الزاج ديالها كامل كحل. نزل الولد اللي صايق الزاج وقال لي غنوصلك معايا. شفت فيه شوفة خايبة، واللي جاني غريب فيه هو داير النظر ديال الشمس واخا الليل. كملت الطريق وما تسوقتش ليه، وهو يتبعني ووقف الطوموبيل حدايا. هما ينزلوا جوج د الرجال من اللور بالزربه وشدوني بالزز. بديت كنغوت وكنشوف شي ناس في الزنقه باش يعتقوني، والو ما توق ليا حتى واحد. شدني واحد ترفقني، والثاني شدني من يدو دخلني الطوموبيل بالجهد، ودخلوا وسدوا الباب وهي تحرك الطوموبيل بسرعه.